لسه في شقق ايجار 10 جنيه. لحد النهارده في ناس عايشه في شقق بالايجار القديم من ايام الستينات والسبعينات، وده خلق ازمه كبيره. البرلمان حاليا بيدرس تعديل القانون ده. التعديلات بتقول ان الايجار هيكون 20 ضعف القيمه الحاليه بحد ادنى 1000 جنيه شهريا، وكمان هتزيد 15% كل سنه. والاهم بعد 5 سنين المالك بيقدر يطلب الشقه لو مفيش اتفاق تاني. الملاك شايفين انهم محرومين من حقوقهم، والمستاجرين خايفين يطردوا من بيوتهم بعد سنين طويله، وده خلق صراع كبير بين الطرفين. طب نحلها ازاي؟ انا كمحامي شايف ان التعديل مطلوب، بس لازم يتنفذ بعداله. لازم الدوله تحمي المستاجرين الغلابه وتوفر لهم البديل الحقيقي، مش مجرد وعود. وفي نفس الوقت لازم المالك ياخد حقه بعد كل السنين دي. دلوقتي عايز اسمع رايك، لو انت ساكن بايجار قديم توافق تدفع اكتر؟ ولو انت مالك شايف ان ده عدل؟ اكتب لي في التعليقات، وشارك الفيديو ده مع اي حد الموضوع ده يخصه، لان اللي بيحصل دلوقتي مش مجرد قانون بيتغير، دي حياة ناس ومصير اسر كاملة.